وابو ايمن بيتزوج اخت شغيله بالشغل اللي بتحبل باول لقطه إلها بالمسلسل، يعني بتيجي المخلوقه حامل جاهز، وكانت خلوقه جدا وحبابه جدا لدرجه انها حطت عقلها بعقل ايمن وبلشت بقى تحرض ابو علا وتتبلى لها الصبي وتحرمه الاكل وتربطه وتضربه، وايمن يا قلبي طول الوقت عم يبكي. هلا بقى اكيد عرفت مين صبحيه. نعم، صبحيه هي مرت ابوه الجديده الحامل فورا. ايمن صار عنده رده فعل منها، لهالسبب كان بكل لقطه يقول لها لصبحيه يلعن ابوك يا صبحيه.